السلام عليكم اخوان ديالنا وحبابنا، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. توحشناكم واكيد تكونوا توحشتونا حتى نتوما. اليوم الاخوان تخفيضات في شي موديلات باقي ما وريتهمش لكم. غادي ندوروا على السلعة كاملين ان شاء الله دقه بدقه، ولكن ردوا معايا البال، السلعة راه زوينة وفيها ما يدار صافي، واثمنه جد مناسبة. اول article غنبداو به هو هذا، سلعه الطاليان، سلعه ديال نابولي. السروال اللي شفتو لكم دابا تقريبا واحد 3 شهور ولا 4 شهور، وكنا دايرين ليه 130 درهم، وهذيك الساعة كنا دايرين ليه ال solde. دابا solde اخر، اللهم بارك، solde خطير. السروال الاخوان ديال ال survêt، ال design ديالو simple slim من التحت، راكم خديتوه من عندنا. وفيه هنا واحد style بحال para، هنا style بحال para، قطن اللي هو بارد، سروال بارد نقي. la marque يوتو غنية على التعريف الاخوان، la marque يوتو ماركة ديال نابولي معروفة. les tailles فيه من السمول حتى ال double XL، وجاكم بثلاثة الالوان دقه دقه. اللون الاول هو هذا ال gris هذا، ثاني لون هو ال gris مفتوح، ال gris مفتوح ديالو راه الفصاله كتجي اللهم بارك. دابا خاصك تلبس السروال باش تعرف شنو كاين. وثالث لون عندنا هو ال noir اللي غني على التعريف الاخوان، noir ديالو ال black، style زوين وتويب بارد صيفي ودير هاد الوقيته هادي. والثمن الاخوان راه لا علاقة بالثمن ديالو، هو السروال مقارنة مع الثمن ديالو لا علاقة، راه فقط كيبقى لكم غير ب 100 درهم. اللي باغي يلبس ويتهلا في راسو. السريويل مزيج ما بين style وال simple، كلشي يلبس معانا. ثاني حاجة جبنا لكم واحد la toile اللي هو صيفي، la toile صيفي ديال برا نقي زوين توب بارد، خديتوه من عندنا حتى هو. شوفوا لي التويب كي داير، وجيناكم بواحد الثمن خطير. هذا الفصاله ديالو ماشي بحال la toile ات الاخرين، هذا ما كيجيش فصاله cintrée simple، هذا الناس ديال ال over اللي كيبغوا الفخاد عراض. هذا كيجيك في الصمطه تكون لابس غير ال 40، ولكن الفخاد كيجيك large، كيجي عريض فضفاض كيف كنقولوا. فيه ثلاثة الالوان، فيه من 31 حتى ل 48. الخدمة والخياطه ديالو اللهم بارك، جاكم حتى هو بثلاثة الالوان. هذا ال bleu marine ديالو، شوفوا لي la coupe ديالو، la coupe ديالو كتجي زوينة، والثوب ديالو صيفي خفيف، كلشي يلبس كلشي تبرع. بالنسبة لهاد اللوينات ديال هذا قلنا ال bleu marine ياك، هو هذا دوزناه. وعندنا ال vert militaire، ال vert militaire ديالو كما كتشوفوا الاخوان، الفصاله حتى هو la coupe. غير للتذكير الفصاله ديالو من الفخاد كتجي عريضة. بالنسبة la taille ديال هذا ها هي 40 40، ولكن في الفخاد كيجي فضفاض عريض، اللي باغي يتبرد ويلبس شي حاجة خفيفة في هذا الصيف هذا صافي، خصوصا الناس classe sport راه مزيان ليكم. اخر لون ديالو هو ال beige، ال beige الاخوان هو هذا هو الثالث ديالو. les tailles disponibles من ال 31 حتى ل 48 صافي. عقلوا معايا على هادشي اللي كنقول باش تعرفوا شنو كاين، واللي عجباتو شي حاجة يسكرينيها الله يرضي عليكم، ما تجيش حتى لعندي ونبداو نقلبوا، حيت انا السلعة كلها كنطويها، ما كنخليش انا السلعة معلقه صافي. شنو هو اخر بالنسبة الناس اللي كانوا وصاونا على البيلات طومي، البيلات طومي عقلتوا عليهم ديال بنغلاديش. شوفوا لي الطريزه اللهم بارك، la qualité ديالو الخدمة. هنا طريزه في الكم ديالو اللي على اليسار لتحت كيف ما كتشوفوا، جاكم بلوسين اللي هي معروفة، توب قطن 100%، الخدمة اللهم بارك، خدمة ديال ال col، الفصاله ديالو توب. هذا pull t-shirt، pull كتلبسو normal. عندنا فيه. غير باش تعرفوا اشنو كاين. عندنا فيه جوج الالوان، جوج الالوان اللي جاو فيه. عندنا هاد الزريق هذا اللي بحال ال turquoise، وهذا vert مفتوح، اللوين الثاني ديالو. Small، medium، large، X large. Double ما كايناش فيهم، كانوا فيهم ال double في السلعة الاولى اللي جبنا. دابا الاخوان ما كايناش فيهم ال double، حدهم ال XL. هادو هما جوج تلوينات اللي كاينين، صافي باش تعقلوا معايا. وعاودنا لكم السروال la toile، السروال la toile الغريب والعجيب اللي ديال 170 درهم اثمنه. بالنسبة لهذا التيشورت هذا قلنا لكم، لا بلاتي، السروال الاول ديال ال survêt قلنا لكم 100 درهم. هاد ديال la toile اللي كيتلبس فضفاض عريض من الفخاد كيبقى لكم 130 درهم. شوفوا لي الاثمنه كي دايرة. هذا اللي هو ديال بنغلاديش 130 درهم فقط، جوج الالوان. هذا 170 درهم فيه، هذا فصالتو normal ماشي بحال الاخر. دابا الفضفاض، الناس اللي كيبغيو سروال la toile كيجي serré وزوين والتبوكيصه راكم عارفين. فيه هذا ال bleu nuit، هذا الزرق bleu nuit، وفيه ال gris ديالو، ال gris مفتوح، فيه ال gris مفتوح. الاخوان هما اللوينات صيفيين وكيتماشاو مع كل شيء، تلبس مع sport، تلبس مع ال classe، كل شيء يجي مع زوين، اللهم بارك. هذا 170 درهم ولكن راه غادي سلعه مليحة الاخوان. اشنو اخر؟ عاودنا لكم هذا، ها هو اللي لابس انا السروال، عقلتوا عليه، style ديال الكارغو ولكن بلا جيوبه في الجناب، كيجي simple، لاستيك من التحت، لاستيك من الفوق والسيوره. فيهم اللهم بارك حتى لل taille 50. الناس اللي كيلبسوا 50 ولا 48 راه السريويل ديالكم هذا سريويل original ماشي local. شوف ليا les poches ديالو، اللهم بارك، poche هنا بال côte و poche هنا simple، السيوره اللي هما غلاض و qualité مزيانه. Les tailles راه فيهم حتى ال triple XL، triple XL هي 48 ل 50. La marque ديالو، الثمن، le prix ديالو شحال داير، غير باش تعرفوا شنو كاين. هادو راه غادي نديرو معاكم المروة كيف كنقولوا. هادو اخر مرة بعناها لكم 200 درهم، دابا غيبقاو لكم 190 درهم. هذيك 10 درهم بغينا نحيدوها باش ما كنحيدش لكم درهم، 199، 190 درهم صافي الاخوان. هذا فيه جوج الوان، فيه هاد اللوين وفيه هاد اللوين، صافي. ها هما اللوينات بجوج، la moutarde يعني تقريبا جاي البيج مفتوح والبيج مغلوق، صافي. هذا بالنسبة لهذا الموديل. وعندنا Levi's ديالو حتى هو عاودناه ليكم. Levi's الاخوان غني على التعريف، خديتوه من عندنا اللهم بارك. شوف اشنو غادي تشري، شوف مع راساتك باش تعرف انت اشنو غادي تلبس. Les tailles اللهم بارك حتى هو فيه حتى 48، وجاكم في واحد اللوين اخر ما عمرنا جناه في هذا اللون هذا، ولكن فيه taille وحده. هاد اللوين هذا لقيناه عندهم فيه taille وحده، شفتوه؟ هذا فيه كله فيه 30 و 32، لا ماشي taille وحده، جوج طايات، اللي كيلبس 30 واللي كيلبس 32، طايات وافين صافي. وعاودنا لكم واحد الموديل اخر حتى هو اللهم بارك، غير الزهر في هذا غيستغير الناس اللي كيلبسوا طايات صغار. Original style تا هو بحال هذوك الاخرين، هذا style ميريكان. شوفوا لي ال design ديالو والخدمة ديالو، فصاله. شوفوا لي اللاستيك ديالو من التحت كي دايرة باش تعرفوا شنو كاين. السيوره اللهم بارك، السيوره اللي هما ملاح. الخدمة من الداخل كي دايرة، خديتهم من عندنا. غير هادو الاخوان بقات فيهم غير 30. باقا فيهم ال 29، الناس اللي كيلبسوا 29 وال 31 اكثرية. هادو هما الطايات اللي بقاو فيهم، حتى هما غنديروا لهم 190 درهم بحالهم بحال خوتهم الاخرين. صافي راه غادي سراول ال haut de gamme الثمن ديالهم طالع، ومن بعد ان شاء الله غنخص لكم واحد الفيديو خاص بالجينات وسروال la toile اللي هما solde اللي بقات فيهم pièce جوج. غندير معكم اثمنه ما كايناش، وغادي نوريكم les tailles، واللي بات لي شي taille مرحبا به. غيكون واحد الثمن خطير، الثمن ماشي نقول لكم راه حنا خاسرين فيه، الثمن اللي كنقول لكم في ال solde راه كنخسروا فيهم، ولكن الحمد لله ما كنبغوش نقولوا الكلمة ديال راه حنا خاسرين، ديما رابحين الحمد لله. mais كياخذوا منهم خوتنا وحبابنا كيغتنموا هذه الفرصة وكتبان لي سليعه بثمن زوين، حتى انا كنفرح عادي جدا. هذا هو اللي كاين. راه كنوريكم التوشيات اللي باقا فيهم الغفلة. عندنا واحد التيشورت، هذا هاد التيشورت الاخوان عندنا فيه غير ال small وال medium original، small وال medium. كنت لكم العام اللي فات وكنا درنا لهم 130 درهم، دابا غادي نديرو لهم 80 درهم ال small وال medium. OK راه البيس ملي كندوي لك على ال medium، دابا هادي medium، ها هي medium، ولكن راه كتلبس ال large. ال large مو ال large لا ما كانش عنده الكرشو غليظ شوية غتجيه مزيانه. وعندنا موديل اخر، عندنا هذا الموديل بقى فيه حتى هو ال medium وال large وال X large، هذا حتى هو غنديروا ليه 80 درهم. راه العام اللي فات بعناهم لكم 130 درهم. صافي ايوا هذا هو اللي كاين. بالنسبة ل des casquettes، des casquettes اللهم بارك راه باقيين، ها هما des casquettes باش تعرفوا شنو كاين. des casquettes راه باقيين، اللي بغى شي حاجة في des casquettes راه موجود خير. صافي كلشي لبس وكلشي تبرع معنا، راه كلشي حداكم باقي الحمد لله الخير والبركة. راه 65 درهم. صافي باش تعرفوا شنو كاين. والجين راه موجود. الجين بغيت ندير لكم فيديو الصراحة، الفيديو حيت الجين كيتمشى بزاف، كنعكز باش نبقى ندير لكم فيديوهات على الجينات. كيجيو موديلات جداد كيطيروا، ولكن هادشي اللي بغينا. المهم الا كانت شي حاجة اخرى جديدة انا معاكم. كاين سلعه في ال original، كاين سلعه في ديال البلاد، كاين سلعه في ديال الشينوا. المهم الحمد لله الخير موجود. اشنو اخر بالنسبة les polos اكثرية اللي كدرت لكم 80 درهم، اكثرية بقى غير ال small وال medium في ديال 80 درهم. اللي كيلبس ال medium وال small راه يجي يعزل، راه كلشي حداه يجي يعزل ويلبس مع راساتو. صافي غنكتفيو بهذا القدر هذا. هادشي اللي كندير لكم انا فيديو خفيف ظريف، تقريبا دابا راه 13 دقيقة، الله يجعل البركة. كاين واحد السليعه اخرى حتى راه نوريها لكم دابا نيت، ماشي مشكل. هاد السليعه ما كنتش غادي نوريها لكم، سليعه مليحة. شوفوا لي السليعه كي دايرة اللهم بارك، اخر ما كاين في الايداس. شوف طبعه اللي ما كطير بوالو، اللور هنا الطبيعة كيفاش جاتكم. les tailles ما كتلقاوش les tailles كاملين واللوينات كاملين، بحال دابا هاد اللوين هذا فيه ال medium. انا غنجبدهم لكم كاملين. عندنا فيه ال noir، ال noir ديالو حتى هو medium، ها هو. عندنا فيه ال beige، ال beige ديالو شوف البيج ديالو la taille شحال، وكان غيبقاو لكم الثمن زوين. كنهضر لكم على ال qualité والخدمة الناضيه. حتى هو medium، هادو واقيلا كلهم medium. هاد الكحل هذا كحل ولا ما عرفت، bleu marine، غيكون bleu marine. هذا bleu marine، هذا la taille ديالو large، la taille ديالو large، اللي كيلبس large، taille ات original داكشي ديال. وباقي عندنا هاد الشيبي هذا taille small. للتاكيد الاخوان قبل من حيت زرت لكم على ال pull، شوفوا لي الخياطة ديالو كي دايرة، الخياطة كي دايرة، شوفوا لي اللور ديالو عاوتاني الخياطة كي دايرة. شوفوا لي الخياطة ديال الكتاف وديال الكميم، هادشي ما تلقاوهش في اي حاجة. السليعه المليحه الاخوان، وكندوي معكم على la qualité المزيانه. شوفوا الخدمة كي دايرة، شوفوا الخدمة من الداخل كي دايرة، التيكيس داكشي راكم عارفين، وخا copie الخدمة نقية ناضيه. هادو الاخوان غيبقاو ب 100 درهم الثمن ديالهم، solde 100 درهم، هادو كتاخذوا ب 220 درهم. ايوا باش تعرفوا شنو كاين. صافي تتم ان شاء الله، راه غادي غدي لا ساليت غنكمل لكم هاد البيلات هادو، راه فيهم نايك، فيهم لاكوست، فيهم les marques زوينين. صافي الاخوان، تحياتي لكم، ما تنساوش معاكم ال partage الاخوان و les likes، وما تنساوش les commentaires الزوينة ديالكم الاخوان، وتحياتي لكم. غنكونوا هنا وصلنا للنهاية ديال هذا الفيديو. كان معكم عبد الواحد من قناة جاري برو. اخر كلام واجمل ختام هو الصلاة الحبيب عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم.